السلام عليكم البنات، كدايرين؟ نتمنىكم تكونوا على خير او بخير. فيديو جديد ان شاء الله. لاول مرة كيزور القناة ديالي ما ينساش على الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلك كل جديد، وما تنسونيش من اللايكات ديالكم او من التعاليق ديالكم سواء السلبية او الايجابية. فالسلبيه ما كتزيدني الا طاقة ايجابية وكتعطيني واحد الدافع قوي باش نرد بالي الحاجة اللي ما كيعجبكمش، حيت حنا ولينا عائلة وحده كنبغيو بعضياتنا. انسان ملي كينصحك donc او لا حتى يسبك او لا هذا ما عارفكش شنو كتسوى، ما عارفكش هذا، فهذاك التعليق السلبي فكيعطيني باش نزيد القدام. شكرا على التعليق ديالكم السلبية. الناس اللي كيديروا dislike شكرا، حيت حتى ال dislike تيتحسب. قويو ال dislike، قويو ال dislike. نتمنى الفيديوهات يعجبوكم وما ديروش dislike، ديروا لايكات ديالكم. اليوم غادي نسافر ان شاء الله عند حماتي، انا في قنيطره دابا. هذا la gare جديد اللي مازال ما شافوش يشوفوا، صراحة كبير من ناحية المساحة. كاينه ناس مساكن اللي كيتلفوا الله يحسن العوان، ولكن اش غادي نقول لكم، زوين وخايب au même temps. دابا غادي ان شاء الله غادي نشد الطريق من دابا. انا جيت من بالقصيري، دابا وصلنا لقنيطره، درنا كان عندنا correspondance. دابا ان شاء الله غادي نزيدو لسلا، غادي تمشيو معايا واي حاجة درتها غادي نحطها في هذا la vidéo، وغير قبلوا على خصكم. يلاه باديه. ساكن ما يا ما نقال احتياج الله سنقال بالوقت كالأرضين ينقل ساكن ما يا ما نقال ساكن ما يا ما نقال احتياج الله سنقال بالوقت كالأرضين ساكن ما يا رب ما نقال. Gözlerim yolda, kulağım sesledi. Ah meleğin yüreğim seni istedi. Yüreğim derdi ben onsuz bağlamam. Derdimle deli divane hastedi. Gel yine yarım görüşek, ah ebedi kimin gizleyecek sevişek. Sen bana sarıl, ben sana sarılır. Sarılı sarıla gizleyecek öpüşek. Sakinme yarım bana gel, bana gel. İhtiyacın var sana gel, sana gel. Bir vakit gelerdin yine gel, yine gel. Sakinme yarım bana gel, bana gel. Sakinme yarım bana gel, bana gel. İhtiyacım var sana gel, sana gel. Bir vakit gelerdin yine gel, yine gel. Sakinme yarım bana gel, bana gel. Yatmazdan evvel sen gidip yatardın. Tanısa bilmezsem mezar yatardın. Telefon elimden nereye düşmezdi. ايوا البنات دازت وقيلا شي يومين دابا باش جينا. دابا غادي نشارك معكم الرفيسه اللي درت عند حماتي. هنايا الدجاج غادي نوريكم شنو درت فيه exact. غادي نقولوا البنات خديت الفورص هنايا كيف قلت لكم والفينو، شوية ملح شوية سكر، وكنعجنهم دلكتهم مزيان ودرتهم في بلاستيك خليتهم يرتاحوا. قبل راه وريتكم الدجاج مرقد في العطريه ديالو كامل، وما تنساوش راس الحانوت. ودابا هانتوما غتكملوا معايا الطريقة. ايوا البنات طاح ليا التليفون دوش عليا. المهم هنايا رجعت باش غادي نقطع البصله كاملة، ما لقيتش ديك البصله المدوره وحماتي كانت خارجه. لقيت غير هاد الخضاريه، خديت منها واحد la quantité اللي غتقدني، قطعتها كاملة مزيان. بالنسبة للبنات العطريه ديال الدجاج دائما يكون الدجاج من الاحسن. واحد النصيحة ان الدجاج دائما يكون déjà congelé، تجبدوه باش كيتطلق. الطياب ديال الدجاج ملي تيكون مكونجولي ماشي هو الدجاج اللي تتكون يلاه جبتيه من السوق اولا، هذا تيجي الطياب ديالو فتي وبنين وكيجي صامت كيف كنقولوا. انايا راه déjà خرجته البارح بالليل، حطيته ودرت له الصباح العطريه، نعاودها معكم. درت مليحة، درت القزبر ومعدنوس والثومه مدقوقين، درت الخرقوم، الخرقوم شنو اخر، السكينجبير والكركم يعني هو الخرقوم، ودرت شوية ديال الملون، ودرت شوية ديال الكنور ديال البقري، وشوية ديال السمن، وشنو اخر، وشوية راس الحانوت وزيت العود. زعمت زيت العود مزيان في الشرموله وخليته مرقد. مشيت عجنت كيف شفتوا، وعاد رجعت دابا غادي نقطع البصله وغادي ندير عليها شوية زيت العود ونخليها تقلى، ونزيد عليها شوية ديال العطريه عاود كيف ما كانت، شوية شوية شوية، وانتم معايا في المراحل كاملة، وهانتوما معايا. صافي البنات هنا كيف شفتوا زدت شوية شوية ديال العطريه للبصله وزيت العود وخليتها كتقلى مزيان. صراحة قبيلة انا كنمونطي وقلت لكم ها نتوما معايا وانا نتفكر ولاد اختي توحشتهم بزاف. تحية لصفوان وعبد العظيم من هنا. المهم البنات هنايا غادي ندير الدجاج وغادي نخليه ونكمل مع صفوان وعبد العظيم. غادي نقول لكم انا كنبغيكم بزاف وعمرني ما واخا نولد 10 ما غيكونوش بحالكم عندي. المهم البنات غادي نكمل التشحار مزيان، وغندير جوج ريصان ديال الثومه والقزبر والمعدنوس قبطه، وغادي نمرق وغادي نخليهم يطيبوا. المهم البنات كيف شفتوا العجينة قطعتها على 5 الكويرات، وهذيك كل كره غنقسمها على جوج. التوريق الطريقة déjà عندي في الفيديو اللي قبل، غادي تلقاهم، غادي نحط لكم الرابط في صندوق الوصف. دابا الملوي ديالنا هاني كنقرصو en même temps كنخبز، وغادي نوريكم الطريقة ديال الفرتيت فاش كنفرتوه كيفاش كيكون. بنات نتمنى نكون فدتكم في هذا الفيديو بهذه الطريقة ديال الملوي، صراحة راه غرباوي 100%. شكرا للبنات اللي عاونوني واللي ساندوني واللي باقين معايا واللي كيزيدوا يساندوني. كنقول لكم شكرا بزاف لكم و jamais نساكم، وكنقطع عليكم وحده بوحده، وكنبغيكم بزاف. واللي وصلت لهنا راه هذا دليل على حبها ليا. بسلام عليكم، الفيديو الجاي ان شاء الله.